مرحبا يا احلى متابعين، مثل ما تلاحظون معرض حيدر البدري. حياك الله. قواك الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ كل الهلا. الله يخليك ويحفظك. اليوم جاي غالية علينا وارد اسوي لمتابعينك فقط. الف رحمه على والديك. ارد احط منهم اسعار، يعني ما عنده وين يروح يجي أيوة. مع البازع. عاشت ايدك. حياكم الله واهلا وسهلا. تعال شوفوا القنابل اللي عندي، تحفة استاذ علي، تحفة. خلينا نبدا. هذه موديل مصري مسرح. هذا موديل مصري درجه اولى. تمام استاذ علي؟ تمام، وياك انا. مسرح تجي 7 قطع ملحق وزاويه، شوفون كتوها وهذا نظامها. هاي النظام مالته وهاي الترتيب، هذا على قولته مصري هذا. وهذا علي انارة مسرح كلها انارتها، تمام؟ مثل ما تلاحظون الوايرات مالتها يعني جاهزة وكامله، بس يشغلون. بس الشغل والاناره كاملة هاي. استاذ علي بعد شنو؟ الموديل الثاني اي هم تحفة، قلت لك انا متابعينه. عاشت ايدك. لا ما شاء الله وعملاقه حلوة. راح اخلي لهم رقم على الشاشة، راح اعوف يراسلوني يقولون من طرف علي بازع تخفيض، والله العظيم اسوي لكم تخفيض وخدمه. عاشت ايدك ما يقصر والله. هذا هم الشكل كلش حلو. يعني موجود عندنا شبابية، نفرين، كل شيء موجود عندنا، ابيض، اي الالوان موجودة. هذا ال off white، هذا الحفر كله يدوي، هذا كنتور يجي 3.5، تجي بها فخامة، شربايه تجي modern classic، والكنتور والميز بيه فخامة مثل ما تلاحظون. وهذا الملحق وهاي وبعد ذاك معرضنا هم موجود، وحياكم الله. خاف هذا المقطع ما يطول. حياكم الله واهلا وسهلا. عاشت ايدك. راح اعوف الرقم وتواصلوا وياه، يجون من علي بازع وتخفيض لهم. هاي هسه مثل هذا، شوف الجوال استاذ علي، هذه مليون بس بها زاوية اضافية، يعني هاي لها مليون، احنا عارضينها 1,200,000 بس هاي خاطرك مليون لان ما عندهم. يستاهل ويريدون يتزوجون خطيه. يلا رحم الله والديك، مشكور.